السلام عليكم. الآن بدنا نصلح طرمبة البريك. طرمبة البريك دعسة بتنزل مع على الأخير، أو دعسة الفرام بدعس الفرام أو بينزل على الأخير. الآن السيارة هاي ماتسوبيشي 2010. بدنا نفك الإشكال هذا اللي هون، الإشكال هذا. نحكي بسم الله. هاي الآن سحبناها. في بعض طرمبات اشكال، مجرد اشكالات تسحبه بيطلع. هذا اصلاح، هياته تعبان مضروب. الآن نشوف الطرمبة. في بعض الطرمبات بيجيها برغي هون، بيجيها برغي مصلب، مفك مصلب هون، بس هي ما في عليها متسوبيشي. هذا اصلاح الثاني، هياته مضروب من هون. الآن بغسلهن بفرجيكم. الآن بدنا نفقد الطرمبة بعد ما نغسلها ونغسل الاصلاحات ونشوف إذا كان فيها تآكل أو جرب في الداخل، ما بزبط فيها إصلاح زي هيك أو جلود. إذا كان فيها جرب في الداخل ما بزبط. خلينا الآن نغسل ونشوف. الآن عندنا هنا الطرمبة الداخل فيهاش تآكل أو جرب نضيفه. الآن هذول الجلود غيرناهن. يا بنفك البر الداخلي، غيرنا الجلود. هاي غيرنا الجلود، غيرنا طقم. هذول الجلود التعبانات هيها. هاي تعبانة، هيها من هنا، هياتو تآكل زي التدريج. غيرنا 3 جلود وهي تعبانة. الآن غيرنا هذول. الخراب وين؟ هاي حكمنا هون. الآن بدير عليهن زيت البريك. يا حكينا هون هي الجلود غيرناهن. طبعا هون الخرب. بعدين ننزل الثانية وراها. نرجع زي ما فكينا نركب. طبعا غيرت لها جلود، شيل الجلد الخرباني. هذول اللي بخربوا في الطرمبة. الآن هيك جهزنا. طبعا هذا زيت ألماني بوش. الآن بدنا ننفس الطرمبة قبل ما نركب. أريح لنا. طريقة التنفيس عندنا هون 4 مواسير. هون 2 وهون وحدة، من هون وحدة. الآن شو بنسوي؟ نلغي 2. مرة تحط ايديك هون اصبعك، طلعوا. انتبهوا علي مليح. ها هسا انا ضغطت، هسا بدي انفس الخلفية. ها
هسه بفرجيكم بس شوي، خليني اخلص. الان بدي انفس هاي، انتبهوا مليح، خليك ضاغط مرهف، شيل ايديك مرهف شوي، هاي شال ايدين مرهف، شيل ايديك، حط ايديك يا مرهف. شيل ايديك يا مرهف. الان طلعوه، نزلت ايدي بس خليته يشيل ايديك، حط ايديك. لما اسحب لورا يرجع، بده يشيل شو؟ بده يحط ايديه. الان بدي اضغط، شيل ايديك يا مرهف، حط ايديك، طلع زيت بريك. الان ها خلص، نحن شو نفسنا هاي ونفسنا اللي وراه. الان اذا ما فيها وغد والدعسه مليحه ما في داعي اني انفس، خلص نفستون والدعسه تمام، رد حط ايدك. ها صار في ضغط، شيل ايديك السن. ها صار في ضغط. هاي هي تنفيس للطرمبة. هيك الطرمبة عندنا ضغطها تمام وكل شيء تمام، صلحنا. وهاي مشاكل الطرمبة زي ما حكينا، الجلود، جلود خربانة، هاي مشاكل الطرمبة. اذا فيش جرب داخل الطرمبة يصلح انك تغير لها جلود او اصلاح كامل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.